الابتسامة. الابتسامة أشكال والوان، ورسمتها ما بتكونش على البال، واصطناعتها ده شيء محال، وطبيعتها بتوصف جمال، جمال الشخصية من الضحكة دي. البليات شابو ضحكة جنان، يديك اللي عنده وبدون حرمان، إنسان بوش متشوه ولابس ماسك البشوش، لكن حياته في الأصل مليانة بكتير خدوش. مش بعنى أني بضحك أني مبسوط. شخل الجيبك يا ابو جيب مخروم، هضحك لك ضحكه قبل ما تقوم. ما البخل ده ليه ناسه، وبتكشيره اهو شهر افلاسه. الابتسامه حلوه، الابتسامه بتجلب الزبون الكويس، الابتسامه صدقه. الزحمه بتخنقني وبتخليني اغير اتجاه، لكن بابتسامه طفل حلوه ليا برجع وأقول ما هو ده أسلوب الحياة. أي لعبة في الدنيا فيها مكسب وخسارة، فلو كسبت بتضحك وتفتكرها شطارة، ولو خسرت تكشر وتقولها عبارة. أي خدمة حظ وحش؟ لا لا، حظك مش في لعبة، حظك في استسلامك لأوهام زمانك. في مواقف تانية كتير فيها ضحكة وفيها تكشير، وده مجرد تعبير. فملخص موضوعنا، حاول تفرح نفسك وتخرج نفسك من الهموم والمشاكل بابتسامة في وش الغير، ودايما بص للجانب الإيجابي مش السلبي، لأن الضحكة هتغير كتير. Thank you.